أهلا أحبائي، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة. ما نطولش عليكم، اليوم جيتكم بواحد الوصفة ديال السفة بريستيج بلا مونغ اللي صراحة غادي تكون أول مرة على اليوتيوب، لأن هذه طريقة خاصة ديالي وصراحة ما شهيتكم فيها. وسمحوا لي بالنسبة لأي وحدة كتوحى ولا شي حاجة، مي اللي غادي نقدر نقول لكم فطبق زوين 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 بزاف، ومذاق ما نهضروش عليه. كنتمنى الدعم، لان الصراحه تمارا كنضرب في هذا الفيديو هذا وما كرهتكمش تشجعوني. الله يجازيكم بالخير. ما كرهتش اللايكات ودعموا القناه. هذا اللي غادي نطلب منكم. فهنايا غادي نوريكم كي كيجي هذا الطبق. صراحه شي حاجه زوينه كيف حالي كتشوفوا، معلك زوين، مذاق لذيذ، ما غاديش نقول لكم عليه. فاكيد خصكم تجربوا الوصفه، فبقاو معايا باش نعطيكم مقادير. اول حاجه هنايا، فمن بعد ما غسلت الدجاج ديما كنقول لكم نوريكم الطريقه ديال الغسيل. ان شاء الله غادي نديرها عما قريب. غادي نبدا ندير لكم لي فلوق، غادي تشوفوا اليوميات كامله كي كندوز وكي كنطيب وكلشي. فهنايا خديت اول حاجه هو الملح، درت الملحه. هنا غادي نضيف له الابزار، تقريبا معلقه صغيره عامره تكون ديال الابزار. غادي نزيد له سكينجبير حتى هو كذلك واحد المعلقه. هنا غادي نضيف الخرقوم حتى هو معلقه صغيره. هنايا البنات عندي زعفران الحر، غادي نديرو حبات هكذا، غادي نضيفو. هنا ما بقايش بزاف، انا نورمالمون ما كنتش ندير اكثر، مي غير كانت عندي كميه قليله. وهنا غادي نضيف واحد نص معلقه صغيره ديال القرفه. هنا البنات هذه طريقتي في في الثومه. فانا البنات ما كنقشرهاش، فكنستعملها كنغسلها بعد ما غسلت نحكها، واللوب ديالها كيبقى على برا والقشو كيبقى الفوق. فساهله بلا ما نبقاو نصدو راسنا القشره ديال الثومه. هانتوما كيبقى لي غير اللوب. هنا البنات غادي نخلط دوك التوابل مع بعضياتهم، وغادي نبدا نشرمل الدجاج ديالي. غادي نحك مزيان، ندخل القامه فيه، الجناب ما بين الفخيدات لداخل الصدر، نشربو مزيان وغادي نخليه ليله كامله غادي يبات لي في هذه الاقامه. اول حاجه عندنا هنايا هذه باش غادي نعمرو الدجاج. من بعد ما رقدناه ليله كامله، انا رقدته خليته بايت في مرقد، كشتو التوابل اللي استعملت، التتبيله عاديه، ما فيها شي حاجه كبيره. هنايا غادي نعمرو الدجاج بهاد المكونات، بهاد لي فروي سيك. عندي هنايا اللوز مقلي، هنايا الكركاع. هنا انا ما عنديش كميه كبيره، وانتم هنايا كتحكموا في الذوق ديالكم. بالنسبه بغيتو تكون التعميره حلوه، بغيتو تكونوا ناقصين حلاوه، فكتستعملوا كميه. خصوصا عندك اناناس وهاد التمر المشمش، فكتقللوا منهم. انا مقلل على حساب جوج دجاجات بركه. نص غادي ندير نص سميتو كل دجاجه غادي تزلي نص نص، بمعنى ما غاديش نكثر هنا الحلاوه في التعميره. عندنا التمر تا هو راك تعرفوا التمر تا هو كيعطي الحلاوه. وعندنا خلاص البرقوق، استعملت غير بعض الحبات. نتوما عندكم ميزانكم على حسب التعميره. فالاساس هو اللوز، تجي معمره مزيان باللوز. فغادي نطحن هادشي كامل وبقاو معايا تشوفوا البنات. هنايا من بعد ما شريت كلشي، هانتوما اللوز انا كنطحنو شويه نص هكذا ونص طريفات باش كتحسوا داك الكروكون كيجي في التعميره. هنا هذاك الكركاع خاص هادو غادي نخليهم حتى الاخر،
وهذا التمر مع هذا غادي نخلط كلشي مع بعضياتو. البنات بغيت نبارطاجي معكم هاد لي بلا طورنون، راه ديجا كتشوفوني بزاف كنخدم فيهم. فهنايا باش تعرفوا هذا البومبو ما كيشوفوا خديوه فيه الزيت الماء اي حاجه فما كيشربش. هذا علاش البومبو باش تعرفوا شحال من وحده راه ما كتعرفش البومبو لاش صالح. فهو هنا البنات غادي نزيد له حتى طر ديال لا مونك. ديجا عندنا حنايا لو بلا بلا مونك، فغادي نزيد له هاد ديال لي بواط كونسيرف كنشريهم. غادي ندير غير واحد جوج طريفات. البنات هنايا عندي مقله درتها تسخن، غادي ندير لها الزبده. بالنسبه شحال واحد سولني على الزبده اللي كنستعملها، فانا قلت لكم كنستعمل ما كنديرش لي شام مي كنستعمل بريزيدون لان صراحه زوينه واخا غاليه، مي انا صراحه كنديها بروموسيون كتكون 15 درهم. كيكون قرب لا دات ديالهم يتقاضى، ما نكذبش عليكم كنشريها. فخصوصا عندك خصوصا المواد ديال الحليب وداك الشيء واخا كيكون باقي واحد السيمانه فيهم ولا شي حاجه ما كتنكلو، حقاش انا عارفه كنستعملهم بشكل كتير. فهذوك اللي كنستعمل ولا ما كيكونش بروموسيون لان راه الثمن ديالهم غالي بالنسبه لرابور الزبده ديال الكيلو. فملي ما كتكونش كندي اللي قلت لكم داك انا بارطاجيتها معكم ديك ماركيز كدير 10 درهم ولا 11 درهم، فتا هي نفس المذاق. خصوصا انا كنستعمل الزبده ديال برا، المذاق ديالها زوين، كيكون ملحه كتكون زوينه ولو ديالها حتى هو زوين. فهنايا البنات كندير غير الزبده لا غير، ودرت هاد البصله، درت هنايا جوج بصلات مشحرين. فانا غادي نضيف شويه الملحه، غنضيف غير شي شويه حقاش باقي غادي نزيد لي قامون. هنا غادي ندير شويه ديال السكينجبير لان السكينجبير كيتواتى بزاف مع الحلو. وشويه ديال الابزار. وهنا غادي نخليها تحمر شويه تقلى تشرب لي داك الماء ديالها وتحمر لي شي شويه تقلى. بعد ما شربت الماء فانا غادي نضيف غير شويه ديال السكر، واحد المعلقه صغيره لا غير فقط، نزيد غير شي شويه بحدود ديال المعلقه. بعد ما تقلات لي البصله فانا غادي نضيفها على هاد اللوز التخليطه اللي عندنا باش كتجي ملبيه. وهنا غادي نعطيكم واحد لاستوس انا الصراحه ما استعملتوش هاد النهار، بغيت نخليه لكم حتى الوصفه ان شاء الله واحده اخرى وغادي نديروه معكم. هو هادي كيستعملوا في لا غاسترونومي فرونسيز، كيديروا خصوصا لي غران شيف كيديروها كيستعملوها في الطبخات ديالهم. وخصوصا دوك لي بلا اللي هما مثلا ديال لادانت ولا مثلا واحد اون فارس اللي كيستعملوها زوينه نفس هذه رانا الصراحه جايباها من عندهم. قلت لكم نفس لي زانغريديون هادو كاملين هاد اللي استعملت كيضيفوا لهم واحد لاستوس، هو كيخدموا كيزيدوا لها الكفته شويه وكيزيدوا لها الخبز مرقد في اللبن. غتقولوا لي اللبن وي في اللبن، فاللبن كيعطي واحد لو غو زوين. وغير كان كيكثروا في الاناناس انا ما بغيتش نكثر دابا في الاناناس، فانا غادي نخلي لكم في واحد الوصفه واحده اخرى ان شاء الله. قلت لكم كيستعملوا الخبز مشرب في اللبن، وكيستعملوا خصوصا داك الدومي بان غير البضعه ديالو. فديك البضعه هي اللي كتخلط مع هاد لافارس هادي. انا اليوم اكتفيت غير بهادو، فغادي نخليها لكم ان شاء الله بواحد الطريقه واحده اخرى تشوفوا شنو كنزيد لها واحد اخر. غادي تشوفوا بواحد الطريقه زوينه الصراحه. بغيتو هنايا اختياري، الا بغيتو ديروا العسل ديروا، بغيتو ديروا السكر ديروا. انا الصراحه غادي نستعمل غير شويه ديال العسل، ما نستعملش بزاف غير باش تعطينا
النكهه ديال العسل يجي شويه مختلف، واحد 2 معالق بركه. الله يجعل البركه. في العسل باش كيعطي واحد داك النكهه ديال العسل كتجي باينه الصراحه فيه. ما كانش نستعملوا السكر كي بحال قلت لكم. فهنا غادي نستعملوا في الخلاط، نخلط مزيان ونجمع هاد العناصر مزيان وندوزو من بعد هادشي شنو غادي ندير. فهنايا 2 دجاجات ديالي رقدتهم من البارح وما مرقدين، فغادي نبدا على بركه الله. غادي نعمر الدجاجات ديالي. بسم الله. فالصراحه هاد الماكله هادي كتجي بنينه، خصوصا لا فارس راه تبارك الله معمره، كتجي بنينه حتى في التقطاع ديالها. ولوغو خصكم تذوقوا بوحدو هاد لوغو ديال هاد التميره. فشي حاجه في هاد النكهه ديال البصله مقليه مع لي فروي سيك وداكشي، شي حاجه الصراحه زوينه بزاف. نعمرو مزيان. فهو راه ما كيجيش سكري بزاف. فهنا جبت طنجره غادي نديرو فيها زيت الروميه. فهنا غادي نوضع الدجاج ديالي، نوضعو بهذا الشكل. وهاد القنيصات الكبادي ديالهم. فانا غادي نضيف بصله، درت 2 بصلات مواسطين مع هذه بالنسبه للتقليه، بالنسبه باش تجي التغميره. بالنسبه للبنات انا باش غادي تقولوا لي بان القرفه ما استعملتهاش مع التعميره لداخل، فانا ما بالاكسبري درتها. ما غاديش نستعمل القرفه. علاش؟ باش يبقى لي داك لوغو ديال اللوز ديال شو سميتو اللوز، هذاك لي فروي سيك اللي استعملته يبقى هو ما يتبدلش كاع نهائيا. هذا علاش ما بغيتش نستعمل القرفه، لان كتعرفوا القرفه فهي كتجي غلابه، كتجي باينه المذاق ديالها. انا لا، ما بغيتش باش يبان المذاق ديال القرفه. وهذا القرفه اكتفيت بسكينجبير. سكينجبير هو الوحيد اللي استعملته، لان سكينجبير كيجي مع الحاجه الحلوه، راكم كتعرفوا هذه القضيه. فانا اكتفيت فقط بسكينجبير، القرفه ما درتهاش. فهنايا الدجاج غادي نخليه يتقلى على خاطرو. دابا غادي نضيف له ديك لاصوص اللي بقات لي هنايا، غادي نزيدها من الفوق. نخلي. فانا هنا غادي نمرق الدجاج ديالي. نخليه يطيب على خاطرو كي بحال ما غاديش نعمر بزاف، بركه كيما هكذا. وش ساعه غادي نبدا نسقي. فانا غادي نشوفها دابا فين وصلت. فهنا غادي باقي المرقه ما شربتش، غادي نزيد لها السمن. انا كنزيدو في الوسط. فانا غنزيد لها دابا السمن. وغادي نسقي الدجاج وميم طون نديرو كيما هكذا. نفس الوقت كنسقيه.
فانا البنات هنا بركه عليه غادي نحيدو. غنجيب البانيو اللي كنت دايره فيه الدجاج وغادي نحيدو بشويه اليوم لان بركه عليه. فغادي نحيدو باش فانا البنات هنايا انا ما كتعجبنيش المرقه تبقى هكذا، فانا غادي نزيد لها شويه ديال التحميره، غير شي شويه، غير شي شويه، واحد قريمصه. وغادي نخليو هاد المرقه باش كتجي محمره ونخليوها تشرب على خاطرها، تزيد تشرب مع راساتها. البنات هنا غادي نضيف، درت معلقه كبيره مع شويه ديال الماء، وما غاديش نستعمل هادشي كامل، عيني وميزاني مع المرقه. فعلاش درت مايزينا؟ باش تعقد. هذا هو السر ديال الختوريه ديال المرقه، باش كتجي مريقه خاطره لنا. صافي بركه. وغادي نشربها، نخلي تشرب على خاطرها، تشرب ديك الزويته وهذيك مايزينا. هانتوما البنات فتشحرات الزويته ديالها طلعات الفوق، بقات غير الختوريه ديال هذا غير كنخلي. فانا البنات غادي نوجدو التعليكه ديال البصله والزبيب. مي انا غادي تشوفوا كيفاش غادي ندير لها. هنا اول حاجه غادي نضيف زويته، نرمي لها بصله قطعتها بهذا الشكل، البنات هنا غادي ندير فيها الزبده. هنا غادي نستعمل ماشي بريزيدون، غادي نستعمل ماركيز. وغادي نضيف لها قصه ديال المعدنوس، وغادي نصامت تحرش صافي تحلى مزيان. هنا البنات من بعد ما تقلات لي شويه البصله غادي نضيف لها الزبيب، واحد الزبيبه صغيره ديال الزبيب. هنا انا غادي نضيف الخرقوم. انا حتى ماشي في الاول كنضيف الخرقوم، حتى دابا عاد كنضيفو، كل واحد وطريقته. انا هي الطريقه اللي كنستعملها ديما. وغادي نضيف له دابا السكر سنيده. غادي نضيف دابا الماء باش يطيب على خاطر. الناس هنايا غادي من بعد ما تقلات لي كيما هكا غادي نضيف مايزينا بالماء. هنا حنا بغينا هاد الزبيب والبصل يعقد مزيان، بغيناه نعقدوه مزيان يتعلق يولي معلق، الجماح يشرب على خاطر. فهنايا كتشوفوا تقلات لي مزيان. غادي نحيدها على النار ونخليها تبرد تماما على خاطرها، بمعنى خصها تعقد لي هاد البصله بالزبيب.
شوفوا انا درت هنايا الاناناس باش نعلكو باش نحليه. هنا درت انا كيعجبني نكثر في القرفه، ما كيعجبنيش نستعمل عواد باش اللون ديال الاناناس كيتبدل. ودرت له هنا واحد قريبصه ديال فاني. هنايا هذا هو الطريقه ديالي انا باش كنصاوب هذا الاناناس. البنات هنايا عندي المونك. غادي ناخذ طريفه ديال المونك. هنا خديت جوج ديال البطاطس ديال المونك. غادي نديرو باش يتطحن مع قطيره ديال شويه ديال الماء ديالو. ما نحاول ما نكثرش من الماء. هنا البنات من بعد ما طحنت لا مونك غير كان غادي نخليو طريفات باش تزين. انا غادي نخوي هذا الماء لا مونك. هنا غادي نضيف له شويه ديال الغلاله باش كيجي لا تيكستور كتجي شويه كريمي، غير واحد شويه ماشي بزاف كيما هكذا. هنا البنات بعد ما خليتها شي شويه، هنايا الماء ديال لامونك ما رميتهاش، فانا ضفت له مايزينا وغادي نضيفو لهذا الخليط. نضيفو له وغادي هنا غادي نبخر الكسكسو ديالي. التفويره عاديه كيف ما كنبخرو ديما الكسكسو. وغادي نشعل ميم طون الفران على نار مجهده باش نحمر الدجاج. وقبل ما ندخل الدجاج غادي نوريكم الطريقه شنو كنستعمل فيه. البنات هنايا غادي ندير الدجاج يتحمر. غادي نوريكم شنو كندير له. غادي بسم الله الدجاجات نحطهم هنايا. فانا هنايا عندي الزبده دايبه وغادي نحاول ندهنا الدجاجه كامله بالزبيده بهذه الطريقه، لان الزبده كيحمر الدجاج من داكشي الرفيع. فانا كنفضل ديما زبيده ندير بها الدجاج، فكنطخطخها. والبنات في نفس الوقت ملي كندخلوا للفران فانا كنستمر بديك الزويته اللي كتبقى تطلق لي، فكنبقى نستمر في الدهين ديال الدجاج. البنات عندي هنايا البيستاش مطحون، وعندي هنايا اللوز مطحون. غادي تشوفوا شنو غادي ندير. هذه هي الزبيب بالبصله ديالنا اللي عقدت دخلتها الثلاجه وعقدت لي. فانا هنايا غادي نبقى ناخذ شويه ديال العجنه بحال هكذا، درت بولات كي بحال هكذا، وغادي نزيد شويه نوريكم الطريقه. هذه الطريقه ديالي. ف غادي ندوزهم بحال هذا الشكل هكذا في بيستاش، فكيبقاو كطيريوسهم هذا الشكل. هذا هو الشكل ديال لي بول. غادي نحتفظ بهم من الجنب. انا درت 8 د لي بول على حسب الديكوراسيون اللي غادي نستعمل. فالكسكسو ديالنا وجد غادي نحيدوه. بسم الله. ما شاء الله البركه. هذه التفويره ديالو. فهنايا اول حاجه غادي ندير له الزبده. نجيب الزبده غادي ندير له طرف ديال الزبده. غادي ندخلو مزيان في ديك الزبيده، نشرب لي الكسكسو باش كيعطي واحد اللذه. فانا غادي نستعمل الحليب المكثف. غادي نخلط مزيان الكسكسو ديالي، نخلطو باش يتعلق ليا مزيان. فانا البنات هنايا غادي نستعمل هاد الملاعجب. دابا غادي نبدا بالدريساج. غادي ندير طبقه كاولى
ديال كسكسو. فانا هنا كطبقه ثانيه غادي نوضع البودينغ ديالي ديال لامونغ، نحطو كيما هكذا، غادي يجي في طبقه ثانيه. هنا البنات غادي نعطيكم نصيحه، بما ان هاد القالب كيدخل الثلاجه، ما ديروش الغلط ديالي، لان انا نص ما درتوش في الثلاجه وساح لي من بعد حقاش زربت. مي هو كديسير كيتنكل ديسير بارد. الدجاج اللي كيخصو يكون سخون. دابا النصيحه الوحيده، خصكم تدخلوه الثلاجه باش وهنا غادي يعقد هذاك نوضع البودينغ كطبقه يعقد. ثانيه ديال الكسكسو. فالصراحه هاد غادي يكون حصري، اول مره غادي يكون هاد الكسكسو بريستيج ديال لامونغ اول مره غادي ينزل، لان هذه طريقتي انا، فابتكار ديالي. فنتمنى بان الطريقه ديال هاد الناط تنال الاعجاب ديالكم وتعجبكم الفكره. فخصوصا الحاجه حلوه، فاي حاجه نقدروا نزيدوا لها، فضروري الواحد خصو يبتكر ويزيد ما عنده شي شويه. فكنغيروا شويه المذاقات، كنبقاوش على الاعتيادي اللي كنعرفوه ديما، فكنبقى نستمر بهذه الطريقه بهذا الشكل. فانا قلبت المول هنايا. هذا هو الطوسي اللي غادي نسربي فيه على بركه الله. بسم الله بسم الله بسم الله. دونك غادي نكمل الدريساج دابا. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال البريستيج باللامونغ والدجاج. صراحه الشكل ديالو كيجي زويون، وغير كان انا كيف بحال قلت لكم هنايا، فما دخلتش المول الثلاجه باش يعقد لي، والغلط اللي درته هو ساحلي، بمن الشكل اللي كان خصني نحصل عليه ما حصلتش عليه، فتديفورما شي شويه من الجناب. مي معليش، قدرت نعتق الموقف، مي كان خصو يطلع احسن من هكذا. مي الحمد لله. العموم هو المذاق كونوا على اكيد بانه لذيذ لذيذ لذيذ. وصراحه في ثمره لهذا كنقول لكم، قدروا هذا المجهود اللي كنديروا، راه ماشي سهل باش الواحد يخدم على اليوتيوب ويضرب ثمره. فكنت نتمنى بان هادشي اللي كنديروا ينال الاعجاب ديالكم. فهنا غادي نوريكم الدجاج للداخل كيجي. فهنايا البنات ها كيفاش كيجي معلك من الداخل. صراحه زوين. انا بعدا التعليكه هذه سبيسيال غزاله، كتجي مذاقها واعر. وحتى لامونغ فالصراحه كتشرب مع الكسكسو، كيجي بنين بزاف، كديسير كتاكلو بارد، والدجاج اللي خصو يكون يتسنكر سخون. فانا حبايبي غادي نقول لكم سالوا الفيديو، نتمنى بان الوصفه ديال هذا النهار تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر لايك، وبيان سور كومونتير كي بحالكم زوين. فالسلام عليكم، الى فيديو ان شاء الله.